التداوي بالأعشاب هي الطريقة التي يلجأ إليها الكثير من المصابين بالزكام والسعال بمدينة صعيدة، ولعل ورق الكاليتوس واحد من الأعشاب الأكثر استعمالا لدى سكان هذه المنطقة. كاليتوس حنا رانا نقلعوه من الجور هنايا على لاغريب، هذه راه يدي لاغريب، رانا نغلوه في الماء ونديروه في الديار، نبخروه في الديار ونبخروا رواحنا تاني حنا باه يدي هذه الامراض تاع لاغريب. هذه الكاليتوس هذا فيه فوائد كبار، فيه يديروه للشعر باش ما يطيحش وكل شيء. نقلعوه شجره، نحلو هذاك، نبلعو للدار كاع، نحلو داك القدر باش لا فابور تاع هذاك الكاليبتوس تعم الدار باش تتعقم. سينو نديروه في قرعه ايفابوريزي ونرشوه كاع في الدار. بعض الأطباء يرخصون باستخدام هذه العشبة للتداوي من الزكام والسعال باعتبار أنها عشبة طبيعية وتستعمل في الكثير من الأدوية الصيدلانية التي تقدم كوصفة لعلاج هذا النوع من الأمراض. ريميد دو غرامير كاع الناس ديرها. سي ان اكسبكتورون ناتوريل، سي ان انتي تيسيف ناتوريل، سي ان انتي غريبال qui augmente l'immunité naturelle. كاين بزاف لي برودوي فارماكولوجيك pharmaceutiques دي سيرو ناتوريل à base de l'eucalyptus كيما بيوكاليبتول، كيما كاين بزاف لي برودوي. ميم ديرنييرمون كاين دي زيتود جدد لقاو بلي فيه لا كلوروكين يخدموا به لي برودوي هادوك تاع كيما البلاكينيل وكاع، حنا تاني نخدموا به. و لي ريميد ناتوريل هادو مهما تقدمت التكنولوجيا يقعدوا توجور عندهم سابلاس. تبقى طرق العلاج التقليدية باستخدام ورق الكاليتوس أو أعشاب أخرى من الطرق التي يلجأ إليها الكثير من المرضى، إلا أنها قد تشكل خطرا على صحتهم بسبب الاستعمال العشوائي.